السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أغلى اخوات في الدنيا، عاملين ايه؟ النهاردة بقى قلت اشارككم معايا كده اليوم بتاعي على ما صحينا من النوم. الساعة دلوقتي 4 والله، على ما نزلت وجبت أكل وفطرت محمد وأحمد. لقيت فراولة جميلة قوي اهي ب 18. جبت الصراحة كيلو ونص. شلت الطبق ده للعيال، محمد وجانا بيحبوها ياكلوها كده. غسلتها لهم اهي ونضفتها لهم، حمرا وجميلة من واحدة فلاحة اهي. والباقي هيعملوا عصير لجانا عشان صايمة. قلت لها مش كل يوم بقى تمر وسوبيا، اشربي عصير يغذيكي احسن، عشان بتصعب عليا ضعيفة وفي نفس الوقت يعني بتصوم. فقلت اعمل لها، قلت لها حتى اعمله لك بلبن، ما رضيتش، فهعمله لها بميه وسكر. انا النهارده ان شاء الله مش هطبخ، هعمل معاكم اكله سهله كده، بس قلت اوريكم يا حبايب قلبي واصور معاكم. وكل سنه وانتم طيبين، وبشكر كل اخواتي اللي معايا اللي بيخشوا لي القناه واللي بيدعموني في ولادي. ربنا يبارك لكم ويرزقكم ويفرح قلوبكم يا رب. وقلت اصور معاكم الفيديو البسيط ده. خليكم معايا بقى، دلوقتي هروح اعمل العصير واوريكم هعمل ايه تاني. حبايبي خلاص الاذان هيدن. عملت الجنة اهو، عصير الفراوله اللي قلت لكم عليها، الفراوله حمرا وجميله اليومين دول. ودي صوبيا. طبعا انا بفطر انا وجنى بس، ومحمد واحمد صبيت كوبايتين صوبيا اهم. وادي الفطار بتاعنا، خلاص الاذان هيدن. القران خلاص خلص. سلقت بيض، بس البيضه دي معرفش انفجرت ليه. سلقت بيض وعملت لها مكرونه لانها قايمه النهارده تعبانه، عملتها لها بشوربه. وحمرت بطاطس، وكان عندي طبق ملوخيه ناشفه سخنته. وهي بتحب الخيار، مش بتحب السلطه، بتحب الخيار كده. عملت لها وهي حبايبي ده فطار انا وهي واخواتها. كده كده محمد واحمد بياكلوا بسيط خالص. والحمد لله فضل ونعمه من الله. الفراخ واللحمه والله كنت لسه عامله، فزهقنا مش عارفين نعمل اكل ايه، فانا وهي بنحب الاكله دي. وده كان كده الفطار بتاعنا. وكل سنه وانتم طيبين يا حبايبي، وربنا يرضيكم كلكم ويفرح قلوبكم. واقول لكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.